صباح الخير وصباح الصحة والسلامة عليكم مستمعينا الكرام، وإن شاء الله يوم جمعة مبارك كنتمنوا لكم جميع فين ما كنتوا. أهلا وسهلا ومرحبا بكم معنا في حلقة جديدة اليوم من برنامجكم صحة وسلامة. الموعد فيها اليوم غادي يكون رفقة الأستاذ محمد أحليمي، متخصص في التغذية الصحية والحمية العلاجية. وبعد ما كنا تكلمنا في حلقة على النعناع، تكلمنا على الكثير من النقط المهمة والأساسية اللي كان خاصنا نعرفوها. لقات الحلقة الحمد لله صدى طيب عند الكثير من الناس. اليوم غادي نتوقفوا عند واحد المادة أخرى اللي كذلك يكون الاستهلاك ديالها عند الكثير من الأسر المغربية. غادي نتكلموا على الزعتر، وهي فرصة باش نتكلموا على الكثير من النقط أيضا الأمور المهمة. رفقة الأستاذ محمد أحليمي، ولكن قبل نرحبوا به هو معنا على الخط. صباح الخير أستاذ أحليمي، أهلا وسهلا بك معنا. طيب غنرجعوا نربطوا الاتصال به، ولكن نقول للمستمعين الكرام انه في الحلقه ديال اليوم غادي نعرفوا الفرق ما بين الزعتر والزعتره. غادي نعرفوا واش كاين شي علاقه ما بين استهلاك الزعتر او الزعتره وارتفاع ضغط الدم، فوقاش كيولي الزعتر ممنوع الاستعمال ديالو، وفي اي حاله يقدر يتفاعل مع مواد اخرى وربما يعطي اضرار على الصحه. فهذه ان شاء الله كلها نقط وكلها تساؤلات غادي نجاوبوا عليها في الحلقه ديال اليوم. رفقه الاستاذ محمد أحليمي. صباح الخير استاذ أحليمي، مرحبا بك. تحية لك أستاذ عفاف، وتحية لفريق العمل، وتحية للمستمعين الكرام، وصباح الصحة والسلامة للجميع إن شاء الله. شكرا جزيلا، ونتمنوك إن شاء الله دائما بألف خير. لكل المستمعين الكرام اللي بغاو يتواصلوا معنا في الحلقة ديال اليوم ويطرحوا أي سؤال خاص بالموضوع، دائما الأرقام كيف العادة هي 05 22 46 72 50 51 أو 52، أو 05 22 88 00 60 61 أو 62. ولأننا كنتقاسموا الحمد لله مع المستمعين الكرام أستاذ أحليمي كل شيء، الحمد لله، الافراح ديالهم، الاحزان اللي كنتمنوها ما تكونش ان شاء الله، الاحتفالات، اي حاجه الحمد لله كنتقاسموها ونتشاركوها معاهم، فما يفوتناش باش نهنئوا يعني كل الاسر اللي ما قداهم فرحه، لان الوليدات ديالهم الحمد لله كانت نتائج مميزه في الامتحان ديال الجهوي. فان شاء الله نتمنى لهم التوفيق في السنه المقبله اللي غتكون عندهم السنه الدراسيه غتكون البكالوريا فعلا، وكنتمناو ان شاء الله حظ موفق بالنسبه للتلاميذ ديال البكالوريا ان شاء الله. يوم الثلاثاء المقبل كنظن غتكون عندهم الدوره الاستدراكيه، فان شاء الله نتمنوا لهم التوفيق يا رب. وبزاف منهم ربما ما كانتش الفرحه قبل، ربما فرحه مازال كتسناهم ان شاء الله بالنجاح في الدوره الاستدراكيه. اليوم ان شاء الله غادي نتكلموا على الزعتر استاذ أحليمي، وفي هذه الحلقه اللي كانوا كيتسناوها بزاف ديال المستمعين الكرام، اول سؤال كيتطرح عليك استاذ أحليمي، اشنو الفرق ما بين الزعتر وما بين الزعتره؟ نعم، هو فرق كبير وشاسع. نعم، حتى في الشكل. حتى في الشكل اكيد، يعني في التركيبه. لان شوف سبحان الله، الله سبحانه وتعالى متع الانسان ومتعو ماشي باغذيه، متعو حتى بنباتات، وهذه النباتات اللي كتصنع له الصحه ديالو. وقلت انا الله سبحانه وتعالى عطاها لون وعطاها شكل وعطاها بزاف ديال الامور. وخصنا نعرفوا باللي حتى في الدقه، احنا العرب وخاصه شمال افريقيا وخاصه بالخصوص البحر الابيض المتوسط، فاحنا دقيقين جدا. والناس اللي عطاو التسميات ديال هذه النباتات كانت واحد الدقه عاليه. دابا كاين واحد اختلاف في العالم حول بعض الاسماء ديال لي برينسيپ اكتيف ديال لي بروبريتي ديال هاد النباتات هذه، في حين ان الاصل ان الدقه كاينه، وخاصه في المغرب. لما كنشوفوا يعني في التاريخ، ولما كيجيو العلماء المغرب باش يشوفوا هاد النباتات كيلقاو واحد الدقه كبيره. يعني احنا الزعتر والزعتره راه بحال تقول الفرق بين القزبر والمعدنوس ولا القزبر والنعناع ولا هذه. يعني الزعتر شيء والزعتره شيء اخر. يعني المغاربه الحمد لله كيعرفوا الشكل ديال الزعتر، كيعرفوا الشكل ديال الزعتره. لي برينسيپ اكتيف ولا المفعول كذلك هناك يعني مغاير. يعني الله سبحانه وتعالى ما يمكنش يحط الزعتره والزعتر يكونوا نفس يعني نفس المفعول يختلف. يعني بحال النعناع مثلا، النعناع راه كاين كما كنا قلنا، راه كاينه يعني يفوق يعني على حسب العلم ديالنا يفوق واحد 20 نوع من النعناع. يعني ماشي نفس لي برينسيپ اكتيف وماشي نفس المفعول، كاين اختلاف بسيط، ولكن وجود الاختلاف كاين الاختلاف. هكا عاوتاني الزعتر والزعتره يعني شيئان مختلفان، مفعولان مختلفان، ولكن هما الاساس هو انهم جاو هاد النباتات هادو. ما غاديش نقول انا اعشاب، ما غاديش نقول هذه باش نعطي يعني الحق ديالو. الزعتر هو من احدى النباتات باش نخليوه استهلاك العادي بالنسبه للانسان. الزعتر اللي غنهضروا عليه اليوم الاصل ديالو هو البحر الابيض المتوسط، يعني المتوسط كامل بصفه عامه، تونس
الجزائر، المغرب، شي شويه اسبانيا، ايطاليا، يعني اليونان، يعني واحد شويه ما الحاجه، ولكن اغلب واحسن واجود. اذا شفتوا شي زعتر كيتباع في العالم بالجوده ديالو عرفوه باللي المغرب يعني واحد التنوع كبير، وفي العالم كاين ما يقارب 300 نوع ديال الزعتر. غير على سبيل التذكير الاسم، هناك من يقول الزعتر، وحنا في منطقه الشمال كيقولوا السحتر، يعني بهذا المفهوم هكا، يعني فوالا. الوغ يعني ملي يطلعوا الناس للشمال مثلا، يعني كاين دابا في المناطق ديال بني قرفاط، مناطق بني عروس، نواحي العرائش، نواحي مدينه وزان، نواحي ودله، ونواحي يعني اقشور، كاين هذا الى مشاو الناس يشريوا وقالوا لهم السحتر، يعرفوا باللي راه هو الزعتر، يعني راه نفس النبته اللي كنهضروا عليها، ماشي شي نبته واحده اخرى. وافضل نوع هو ماشي حيت حنا في المغرب، ولكن حيت الظروف الطبيعيه والظروف الجغرافيه مواتيه تعطي ان الزعتر ديال المغرب هو من اجود انواع الزعتر، يعني من اجود انواع الزعتر. يعني كاينه انواع كثيره، ولكن لان هذا الزعتر هذا خصنا نعرفوا بلي النبته مقاومه للحراره. بالمناسبه علاش كنهضروا عليها دابا؟ لان هذا الوقت ديالها، يعني دابا راه كيشدوها الناس وكيجمعوها. فقط هذا نداء. الله يعطيكم الخير. حنا من نجيو صحه وسلامه ونهضروا على واحد الماده اللي عند المغاربه وكتفيد المغاربه، ماشي غد ليه نلقاو الثمن ديالها طلع. هاد السلوك هذا نتمنى اننا، يعني انا صراحه بزاف ديال المواد يعني تجنبت، ولكن قررنا نهضروا عليهم. تجنبت ان نهضروا عليهم علاش؟ باش نتجنبوا ذاك غلاء الاثمن ديالها. لان للاسف هضرنا اليوم مثلا على زريعه الكتان، هضرنا غدا على الزعتر، لا غد ليه كتلقى الربطه كتدير 4 دراهم، ولا تكدير 7 دراهم، ولا تكدير 8 دراهم، ماشي هكايا. من فقط هذا نداء. الله يعطيكم الخير. الحمد لله الزعتر موجود في المغرب بنسبه كبيره، غير هو ما غاديش تلقاوه في حداكم، يعني الانسان خاصو يمشي للباديه وهذه. زائد ان الزعتر الناس اللي كيقطعوه اللي كيكون في مناطق اللي ما فيهاش التلوث، مناطق دايوغ ما ينوضش اصلا في منطقه فيها التلوث، ما ينوضش، لان النبته ديال الزعتر هي نبته سوفاج، نبته اللي هي كتلقاها في اماكن ذكيه. وهذه النبته راه ذكيه، راه ماشي واحد اللوزين ما عمرك تلقى الزعتر حدا لوزين، شي وزين هكا كيخرج العوادم ديالو ويخرج هاد ديالو، ما عمرك تلقاها حدا. هي نبته ذكيه كتعرف فين تنوض وكتعطينا اشياء رائعه، وغادي نشوفوها اليوم. يعني واحد الكنز، واحد النبته تزين ذهبا في علم التغذيه. ملي كنقولوا الزعتر راه كنقولوا واحد الاشياء اللي هي يكفيك انك تشدها وتشمها، كتعطيك الحياه. هذيك اللي وسط منك ماشي غير رائحه، هذيك الحياه. وان شاء الله هذا النداء عاوتاني المستمعين، الله يعطيكم الخير، يبقاو الاسئله في الموضوع من اجل اننا نعطيو الحق ديال هذه النبته، لانها نبته قويه، نبته عملاقه، وجا الوقت اننا نهضروا عليها من اجل اننا نعطيوها الحق ديالها ان شاء الله باذن الله. والله يوفقنا ربي اننا نهضروا على هذه النبته ونكون عند حسن الظن. هذه النبته هذه يعني نبته عملاقه في التغذيه بكل ما تحمل كلمه من معنى. نعم. في العادات ديال كثير من الاسر المغربيه استاذ احليمي، وايضا في المناطق مثلا ذكرتي مناطق مثلا في الشمال او لا، كتلقى ديك العاده ديال الكاس ديال اتاي عندهم كيكون حاضر فيه الزعتر، وكيقول لك واش بغيتي يمسم بالزعتر. الوقت اللي الانسان استاذ احليمي كياخذ داك الكاس ديال اتاي مع الزعتر، اشنو كيكون عطى الجسم ديالو؟ جيد جدا. الوغ لما كنهضروا على الزعتر هنا غندخلوا مباشره في الفوائد. الزعتر فيه دي برانسيب اكتيف، ما غاديش نبقاو حنا نعطيو اسماء، لان ماشي المهم اننا نعقلوا على الاسماء العلميه، لان هادشي يعني بقى في الجانب الاكاديمي. يعني ملي كنكونوا حنا في لقاء اكاديمي راه كنهضروا على لي برانسيب اكتيف اللي كاينين في هذا الزعتر. حنا المهم عندنا هو الجانب العملي. الزعتر لما كنستعملوه كما قلتي استاذ عفاف، لما كنستعملوه في الشاي، لما يكون عندك حليب جيد وحليب مصدر مزيان ودير فيه الزعتر، ولا اروع من هذا المشروب هذا. السمك يرافق بالزعتر. دابا الناس لي غيشتو الكبارين، يعني المطاعم الكبرى، اي مطعم يعني كبير في الاسماك الا وتلقى عنده الزعتر. ما تلقاش شي طباخ ماهر في الاسماك ما عندوش الزعتر. الا ما عندوش الزعتر ما يطيبلكش. يعني الاسماك ترافق بالزعتر، الشاي يرافق بالزعتر، الحليب الجيد والمصدر جيد يرافق بالزعتر. ودايوغ الزعتر العويدات ديال الزعتر راه كيداروا تحت الطاجين باش ما يتحرقلكش، وتحط البصله وتحط هذه باش ما يتحرقش. كيداروا العويدات ديال الزعتر، كما ان العويدات ديال الربيع وديال النعناع وهذه كلهم كيداروا. الوغ جيد جدا. ملي كناخذوا حنا الشاي فيه الزعتر او لا كنستهلكوا الزعتر، الجميل هو اننا، واحسن شيء هو انه يكون مع مشروب.
واذا كان مثلا في الطاجين ولا هذه جيد جدا، ولكن لما كيكون مع مشروب. الزعتر هو غذاء الجهاز التنفسي بامتياز، يعني التهابات المسالك العليا ديال الجهاز التنفسي، الناس اللي عندهم داك لاتو داك الكحبه، جميع امراض الجهاز التنفسي، وهذه كيعرفوه جدودنا. كيكون فيك مثلا عندك مثلا كحبه ولا عندك مشكل في التنفس ديالك، كاس ديال الماء كيسخنوا كيحطوا فيه شويه ديال الزعتر. ومعروف هذه الاشياء هذه، يعني راه ماشي جديده عندنا في المجتمع ديالنا، الناس مرشوه. جميع المنطقه اللي تسميها حنا اوغيل، المنطقه ديال الانف، الحنجره، وهذه كلها مثلا الناس اللي عندهم مشكل ديال الحلاقه، الناس اللي عندهم مشكل ديال لاغريب، الناس اللي عندهم مشكل الجهاز التنفسي. يلا اول تاثير هو الجهاز التنفسي، والدليل هو انك ملي تشد الزعتر وتشمو كيعطيك واحد الانتعاش، هذيك لا فيتاليتي، هذيك الحيويه، كتفكرك بالطبيعه، كتفكرك بالمصدر، كتفكرك بالاصل، كتفكرك فين خاصك تولي، كتفكرك فين خاصك ترجع. وكما قلت على النعناع، كان بامكان الله سبحانه وتعالى يعطينا الزعتر كحل ما عنده تا رائحه، تنديرو في اتاي عاد يطلق هذيك البنه، هذه ما يعطينا اللون واعطانا الشكل واعطانا رائحه من اجل اننا نستفدوا منه بواحد النسبه اللي كبيره. كذلك الجهاز العصبي، ومعروف الاخوان كيعرفوا ان الزعتر فيه دي برانسيب اكتيف اللي كنسميو حنايا نيوروتونيك. شنو معنى نيوروتونيك؟ اولا هو فاتح للشهيه، احنا باقيين في الجهاز العصبي. كذلك كيعطينا واحد لو بيان ناتر، كيعطيك واحد، كتاخذ الزعتر كتحس بواحد الاحساس انك قريب بالطبيعه، انك ولد الطبيعه، انك يعني واحد الاحساس ما يحس به الا اللي غيشرب الزعتر دابا واللي غيشربوا من بعد. علاش كنسميوه حنايا نيوروتونيك؟ لان اولا مؤثر على الجهاز العصبي بشكل مدقق، كيمشينا لي كانو ديال الصوديوم كالسيوم، وهاد اللي كانوا هادوما التفاعل كاين في هذه المنطقه هذه. لما كيكون التفاعل في هذه المساله هذه كتكون ستيمولاسيون ديال لو سيستيم نيرفو، يعني محفز للجهاز العصبي، باعث للسعاده. الزعتر من المواد اللي هي باعثه للسعاده، كذلك يؤثر على الشهيه. هادشي كامل هدايا بالنسبه للجهاز العصبي. بالنسبه للجهاز يعني القلب والشرايين، الزعتر فيه من لي برانسيب اكتيف ولا من المواد الفعاله اللي تمنع مباشره لي زونتي اوكسيدون، تمنع مباشره تاكسد ال دي ال كوليسترول. كذلك الزعتر مفيد للكلوي بواحد الدرجه اللي هي كبيره، وغادي نشوف ان شاء الله في باقي الحلقه انه اونتي سيبتيك يعني مضاد للبكتيريات، اونتي بيوتيك يعني مضاد حيوي لان ضد اونتي فيرال ضد لي فيروس اللي عندنا في الجسم ديالنا، اونتي فونجيك ضد لي شامبينيون ضد لي بارازيت. وهذه الاشياء هذه ان شاء الله في خلال استمرار الحلقه نهضروا على هذه المسائل، لان مسائل رائعه جدا. وانا صراحه يعني لما يعني كنشوف وكان نبتة الزعتر، فصراحه احس ان الانسان مكرم بهذه الطبيعه. لما تلقى الزعتر عندك وكتلقى الانسان يمشي يشري شي اشياء ويخلي هذه النبته اللي كدير 3 دراهم 4 دراهم للربطه وما ياخذهاش، فكنظن ان الانسان لما ما يستافدش من هذه النبته هذه. ولما كنشوف هذه النبته كنعرف وكان امن، وكنزيدوا نامنوا ان الله سبحانه وتعالى كرم الانسان احسن تكريم من عطاه كيفاش يحس بالسعاده ديالو من خلال نبته النعناع، من خلال النبته ديال الزعتر، من خلال النبته ديال الفليو ان شاء الله اللي غنهضروا عليها في حلقات مقبله. فالانسان مكرم، ولكن هذا التكريم هذا واش عرفنا القيمه ديالو؟ واش مشينا نقلبوا عليه؟ يعني انا متاسف ان يعني بزاف ديال الديار في المغرب ما عندهمش الزعتر، وهذا الشيء هذا يعني كيكونوا بالدارجه ديالنا مضيعين الجسم ديالهم، مع العلم اننا كاين اشياء كثيره ممكن نديروها في الجسم ديالنا بهذه الماده هذه. نعم غادي نتواصل مع المستمعين الكرام من خلال الارقام 05 22 46 72 50 51 او 52 او 05 22 88 00 60 61 او 62. وغادي نستقبلوا في اول مكالمه معنا نعيمه على الخط من اكادير. مرحبا بك نعيمه. صباح الخير الاخت عفاف. صباح النور نعيمه. كدايره بخير بس الحمد لله. مرحبا. كنشكر الاخت هذا الاستاذ الحلمي على هذه النصائح ديالو. اهلا وسهلا. بارك الله فيك. الله يخليك. بغيت نسول انا على الزعتر. يعني بعدا بين الخضر واليابس واش المفعول عندهم بحال؟ لا شكون اللي الافضل؟ حيت دوك راه وقت كيتباع دوك الخضر في الاسواق حيت وقته هذه. والسؤال الثاني على انا كندقو يعني كنديرو بودر هو الازير، وكنسم به مثلا الخبز اللي كناكلو به الزيت كنسمو به بحال الفوط وداك الشيء. كنشوف واش هذا
يعني واش استعمال صحيح ولا انا خطا؟ واخا نعيمه. العفو، شكرا لك نعيمه، تواصلتي معنا من اكادير، شكرا جزيلا. اذا هي سولات استاذ احليمي، وراك شرتي في البدايه ديال الحلقه اللي خلينا نختاروا هذا الموضوع، هو انه هذا هو الوقت ديال الزعتر. يعني دابا كنلقاو الزعتر طري خضر، فهي سولات ما بين الخضر واليابس، شكون اللي الفوائد ديالو كتبقى اكثر؟ جيد. هو اولا بحال مثلا التين، دابا هذا الوقت ديال التين، ولكن علاش كنجفوا التين؟ علاش هو الطبيعه كتجفف التين؟ التين ماشي حنا كنجفوش، التين كتشدو كتحطو في اشعه الشمس كيبس بحال التمر بحال الزبيب بحال، لان القيمه ديال هذه الماده خلات الطبيعه ان تعطينا فرصه ثانيه. يعني النبته خضراء جيده جدا، ما غاديش نقولوا النبته خضراء بحال واحد يابسه مثلا فيتامين سي كينقص، معروف اي حاجه فيها تجفيف، فالنبته خضراء اكيد غتكون افضل. علاش؟ لانها خضراء. غير هو حتى كيبدا هو راه عنده واحد الطياب ديالو، كنديروهش في الاول، حتى كيبدا يكحل شي شويه، يعني بين داك البني وبين الاسود، كيبداو شي وريقات يبانوا، هنا ممكن نستعملوه. زائد اننا نقطعوه دابا لانه ملي كيبس كيبدا يتحتت ويبدا يطيح، كيضيع لنا بزاف ديال الوغ شنو كيدار دابا الان؟ دابا كيتحيد الزعتر وكيتربط تربيطات وكيتعلق في خويطات وكيتعلق في الديار. الناس القدام هي تدخل الباب تشم ريحه الزعتر ولا الزعتر، معلقه في الداليه، معلقه في بيت الخزين، معلقه تدخل بيت الخزين كتلقاه معلق، هو وفليو كتلقاه معلق. فالاخضر جيد، اليابس جاء لفرصه ثانيه. فرصه ثانيه هو اننا نستافدوا منه من بعد. يعني مثلا كي غنديروا حنا ناخذوا الزعتر لو ما كانش يجفف مثلا في شهر 3 وفي شهر 2 وشهر 1، فالاثنين يختلفان واحد اختلاف بسيط ماشي بزاف، اختلاف بسيط. لي برانسيب اكتيف يعني انا افضل الناس كانوا كيعلقوه، افضل، وهذه يعني اجتهاد مني، اننا مين يبس يعني كاريمون كنشدوه وكنحيدوا له داك العود ديالو، نخليو له الوريقات ديالو ونديروه في قرعي ديال الزاج. علاش؟ لان الزعتر فيه زيوت طياره، انت ملي كتدخل البيت وتشم ريحه الزعتر فهذيك راه زيوت يعني تم انها خرجت من هذاك الزعتر. هذاك هو جيد اننا مثلا واحد 3 ولا 4 ضربات خصنا نعرفوا، وهذه من الخصائص الرائعه ديال الزعتر. الزعتر هو ينظف، يعني تنظيف الهواء ديال الرئه والامعاء، هذه نعقلوا عليها مزيان. انت كتكون عندك الام في الامعاء كتشرب الزعتر كتحس براسك ارتحتي. علاش؟ لانه ينظف الهواء، لانه هو كيعطينا واحد الغنى بالاكسجين. ملي كتشم انت الزعتر كاين واحد النوع ديال لا فريشور، ديال الانتعاش، وهذا نابع انه كيعطينا واحد الغنى ديال الاكسجين، فهو منظف الهواء ديال الرئه ومنظف الهواء ديال الامعاء. فمزيان اننا نستافدوه في المنزل، مثلا بيت الخزين نعلق واحد 3 ضربيطات ولا 4 ضربيطات، الباقيه نشدها نحيد لها العواد، نحيد الوريقات، وهذوك الوريقات هذوك نديروهم في واحد الانيه ديال الزجاج كبيره ونسد عليها. علاش؟ باش نخلي هذوك لي برانسيب اكتيف اللي هما يكون واحد التركيز ديالهم اللي هو طالع. فالفرق ما كاينش فرق جو مباشر، ما كاينش فرق كبير ما الاستعمال اليابس والتجفيف من اجل اننا نستافدوا منه في باقي الاشهر اللي ما كيكونش فيها الزعتر. نعم. السؤال الثاني ديال نعيمه، قالت باللي العاده ديالها انها كتدق الزعتر مع ازير كيوليو على شكل مسحوق وكتعجن بهم العجينه ديال الخبز. سولت واش هذه عاده مزيانه؟ هذا رائع جدا وهذا من الذكاء. ماشي غير الخبز، كاين حتى وقالت ملي كنجمعوا تصور استاذ عفاف، حنا عندنا لي برانسيب اكتيف، المواد الفعاله في الزعتر وعندنا المواد الفعاله في الازير. هنايا كتعطينا فوائد والازير كيعطينا فوائد. نعم. بالحق ملي كنجمعوهم كيولي واحد لو بوتونسييل، كيولي واحد بحال الى شي جوج تجمعوا، هذاك المنتوج اللي غيخرج لك 2 الناس ماشي هو اللي غيخرج لك واحد. فبالعكس هنا كنجمعوا لي برانسيب اكتيف. الناس غيبقاو يقولوا لا ما نخلطوش ولا هذه، بالنسبه للازير والزعتر يجمع، ممكن نجمعوهم ما كاينش مشكل. الناس هذه المساله ماشي غير كيديروها في الخبز، اكثر من هكا. انا الازير يجفف وشنو كنديروه مع الزعتر، وهنا استعمالات اخرى ديال الزعتر. الناس كيشدوا الزيتون، كيبقى لهم الزيتون كيجرحوه باش كيخرج هذاك المروره ديالو وكينوعوا. كاين اللي كيديروا له الشرموله مثلا بالشرموله بوحدها، كيبغي ياكلو يدير الشرموله مثلا بالكمون وبالفلفله وبشويه الثومه وبالبصله. كاين اللي ما كيديرش البصله وكاين اللي كيدير الثومه، كل واحد وشنو يدير ما كاينش مشكل. كاين اللي كيحمض هذا الزيتون
كاين اللي ما كيحمضوش، كيحيد منه غير المرور، يبقى يبدل له الماء يبدل له الماء حتى كيبغي ياكلو. شنو كيزيد له الشرموله ديالو، هذيك الشرموله الزيتون من ضمن اللي كيدير الزعتر. الوغ الزعتر كيمشي مع الزيتون، الشرموله كيمشي رائع جدا، كيمشي من اروع ما كاين. هو ابيريتيف، يعني تكون كتاكل شي حاجه مرافق بهذا الزيتون هذا. ودايوغ هذا الزيتون مع الشرموله مع الزعتر ممكن ناخذوه مع الطاجين، ممكن نفطروا به في الصباح، ممكن ناخذوه مع اي حاجه، جيد جدا ما كاينش مشكل. وهنا يرافق بهذا الزعتر حتى انه يرافق حتى بالازير، يعني كيكون الازير والزعتر بجوج مجففين. ودايوغ هذا الشيء هذا نديرو عفاكم دابا، داكشي اللي غتخدموا به العام كامل دابا صوبوه. الازير راه موجود في المغرب، الزعتر راه موجود في المغرب. نشدوه نشفوه دابا، نجفوه دابا، ما فيها باس يتغسل شويه من الغبره، من بعد نجفوه. مي غنجفوه ماشي غنجفوه في السطوحه وفادي. الوغ انا كنهضر باشياء اللي هي واقعيه. نجفوه في الباديه اللي هي مكان ما فيهاش التلوث. كاين دابا الناس يجي العيد كيديروا القديده في السطح، انت في المدينه ودير القديده في السطح، البوليسيون التلوث، والقديده فيها ماده دهنيه وزايد لها الزيت من الفوق وزايد لها التحميره من الفوق وزايد لها بزاف ديال الامور، غتشد لك الغبره ديال هذه. والتلوث راه معروف. الا غنديروا القديده نديروها في الباديه ولا نديروها في شي اماكن اللي ما فيهش التلوث. كذلك هذا التجفيف ديال الزعتر وهذه الاشياء شي اماكن اللي ما فيهاش التلوث. اما هذا استعمال جيد، استعمال فيه ذكاء، واستعمال هذا جابوه الاجداد ديالنا اللي كنرحموا عليهم هذا المنبر، ان الزعتر ولا الازير ملي كتجمعهم كيعطيونا قدره يعني زائده، لا الازير بوحده ولا الزعتر بوحده. نعم وهي فعلا يعني هي حقيقه ضروري خصنا نشيروا لها استاذ حليمي، لانه انسان مثلا كيف ما قلتي يبس الزعتر في واحد البلاصه نقيه وبلاصه اللي ما فيهاش تلوث، راه ماشي هي انسان اللي يحطو مثلا في بالكون وجا على الشارع، راه ممكن انه يضرو اكثر من انه ينفعو. وهنا استاذ عفاف غيوقع لنا بحال المشكل اللي وقع لنا ديال الشاي. يعني الا دينا هذا الزعتر اللي مجفف في السطوحه ومشينا درنا له يعني ديناه المختبرات، غيتقال باللي الزعتر فيه المعادن الثقيله. مع العلم ان الزعتر في الطبيعه لا توجد فيه معادن ثقيله. فهاد الاشياء هي اللي كدير الفرق، وهذا الشيء راه كيوقع حتى في المدن المنتجه للشاي. فهاد الشيء اللي كيوقع، وهاد الاشياء يجب اننا نردوا لها البال. فالزعتر وهاد الاشياء اللي بغيتوا تجفوا يعني يكون مده طويله، ولا دابا جاي العيد كبير ان شاء الله ديال القديده، راه ما كيدارش في الاماكن اللي هي ملوثه. نعم غادي نمشيو دائما وتواصلنا مع المستمعين الكرام باش ناخذوا المكالمات ديالهم. من بعد نعيمه هاد المره نستقبلوا معنا فاتحه على الخط. مرحبا بك فاتحه. الو اهلا وسهلا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمه الله. البرنامج مرحبا بك فاتحه. ايقونه المغرب، لان خاصنا نقولوها ايقونه المغرب اللي دار ثوره في التغذيه. ايقونه المغرب دار ثوره في التغذيه ايجابيه. شفت ثوره ايجابيه لاله فاتحه ايجابيه، وكاع الناس كيبغيو. عرفتي علاش كيبغيو؟ نضروري نقول لك الكلمه. مرحبا. لانه صادق في كلامه وكيبغي الناس وماشي مادي. هذا الشيء علاش كيبغيو الناس بزاف، كيبغي صحة الناس أكثر ما كيبغي المادة. نعم أنا ما نتكلمش أستاذ حليمي، أنت اللي خاصك تجاوب فاتحة. لا خاصني ضروري، لأنه أنا عزيز عليا بزاف. وانتم كذلك. يقدر يقنعني في التغذية، ولكن هو فريمون كلماته صادقة وما كيبحثش على الفلوس. نعم هذا الشيء علاش كيبغيو المغاربة وغيبقاو يبغيو نحدوا التغذية ديالو. ضروري كان خاصني نقول لك الكلمه. شكرا لك فاتحه، شكرا جزيلا لك فاتحه. نسولوا على الزعتر وعلاقته بحموضه المعده. انا كنعاني من اغني طالسون اوزوفاجيست، وقالوا لي الزعتر مزيان. بغيت نعرف بعدا شحال يمكن نشربوا، واش يمكن نشربوا ولا لا. ونسولك واحد السؤال الله يرحم الوالدين، لانه فريمون انا دخت ما عرفتش شنو غندير. انا كنعاني من حموضه المعده اغنياطال، وتبع عن الطبيب ديال المعده ديالي وخرج لي الدواء افي هذاك لوميترازول، قال لي باش لوزوفاج ما يتمش. واخا باش لوزوفاج ما يتمش. انا بدلت الطبيب، قلت نشوف الطبيب اخر يعطيني شي راي باش ما نديرش الدواء افي كيدار في الكلاوي ودار. طبيب اخر ديال المعده جهاز الهضمي قال لي حيدي الدواء. شكون اللي قالك ديريه افي؟ فانا ملي قال لي حيدي الدواء، انا هادشي قالوا لي قبل رمضان وما قدرتش نتصل بكم، ما شفتش ليا الخير. فما قدرتش نحيد الدواء لان خفت رمضان انا الكونسيتي كنزيد الكونسيتي كندوبلها باش نقدر نصوم، باش نقدر على الصيام. ودابا انا حرت، نتمنى يقول لي غير واش غندير الدواء افي ولا نحيدو. الله يخلي ليه وليدو ويخلي لك وليدك لما جاوبوني يا رب. واخا انا نرتاح لانني اسمحي لي فاتحه، بغيت غير نعرف شحال في عمرك. واخا ما كاين حتى مشكل. شحال في عمرك؟ 49 سنه. 49. شحال دابا باش بان عندك تشخص عندك المشكل وبديتي الدواء؟ هذا داك 3 زون دابا وانا كندير الدواء وخفت منه. واخا
غادي تاخذي الهاتف ديالي، غادي تاخذي الهاتف ديالي ان شاء الله وتكتبي ان ميساج وان شاء الله يكون خير. شوف ما تقطعيش فاتحه. وفاء مشكوره معايا في الاخراج، ترجعك لعند سميحه وخذي من عندها الرقم الهاتفي ديال الاستاذ احليمي، هكذا بعتي له غير برساله وهكذا باش ان شاء الله يتواصل معك. فشكرا لك فاتحه، تواصلتي معنا من مدينه الدار البيضاء. مازال معنا ان شاء الله احمد من اكادير، حميد من امزميز. كنقول لهم ما تقطعوش، خليكم معنا ان شاء الله، غنرجع ونستقبل المكالمات ديالكم وهكذا ان شاء الله نجاوبوا على كل تساؤلاتكم في حلقه اليوم من برنامج صحه وسلامه على ميد راديو. أستاذ أحليمي، في الفاصل جاتنا رسالة من عند المستمعة الكريمة اللي هي أم جمال، كتقول شكرا لك أستاذ أحليمي، وأنا كنأيد الكلام ديال فاتحة. ولدي جمال في العمر ديالو 34 سنة ولا ممكن، كتقول عشت حياتي معاه كلها ما قدرتش نقنعه أنه ياخذ الخميرة البلدية حتى نصحوا الأستاذ أحليمي، عاد ولينا كنديرها في الخبز وكياكلها. فكتقول لك شكرا. شوفوا أستاذ عفاف، شوفوا أستاذ أحليمي هذه المسألة وصراحة نتمنى نتعلموها منك، لانه المساله ديال الاقناع صعيبه، وانك تقنع مستمع مغربي ماشي سهل، لانه عنده من الذكاء ما كيخليه يفرق ما بين الكثير من الامور. نعم، هو شوف استاذ عفاف، هو الذكاء في المغرب كاين، اعترفوا به العالم ولا ما اعترفش. علاش؟ لان الطابع التاريخي والجغرافي ديالنا يوحي ان المغاربه اذكياء لواحد الدرجه ما تتصورش. وشوف ودليل استاذ احليمي، المغاربه ربما انا كنقول لحد الان هي ميزه ربما وضع فيهم الله سبحانه وتعالى او لا. شوف غير المساله ديال اللسان ديال اللغات، كتلقى المغربي لما كيهضر بلغه اخرى كانه من هذاك البلد، من ذاك البلد تماما، لكن ما كتلقاهاش، كتغير تماما. وهذا الشيء كاين في الشخصيه وكاين في شوف غير المغاربه لما كيمشيو لشي بلاصه كيفاش كيعطيو واحد الطابع وكيفاش كيعطيو واحد الحيويه وكيفاش كيعطيو، وهذا الشيء دل على شيء انما يدل على ان عندنا نحن نصدر الذكاء لا نستورد الذكاء، نحن نصدر الذكاء. وهذه رساله غنقولها للمستمعين والمستمعات، فأنا أحبكم في الله، لأن صراحة كلمات يعني ما صعيب أننا نعلق عليها، لأن كلمات تفوق يعني كلمات اللي صراحة كتقيسنا، وهذا ما يخلينا إلا أننا نزيد القدام. وأنا كنقولها للمستمعين والمستمعات ديما كنقولها كما عرفت الحليمي راه غيبقى إن شاء الله، وهذا الصباغة احنا ما كنبدلوهاش الحمد لله، يعني هذا مبدأ عندنا، وإن شاء الله هذا ما يزيدنا إلا عطاء، والفضل كيرجع الله سبحانه وتعالى وكيرجع لكم نتوما وكيرجع لهذا المنبر الاعلامي اللي يعطانا فرصه اننا نتواصلوا مع المغاربه، اننا والهدف ديالنا بسيط جدا، واننا نرفعوا القيمه ديال التغذيه في بلادنا، لاننا عندنا قيمه نوصلوها غير القيمه ديالها، ونخليو واحد الجيل اللي غادي يكون من مورانا يعرف شنو معنى ديال التغذيه في المغرب. الا كان العالم كيقرا التغذيه الكالوريات والسعرات الحراريه، فاحنا التغذيه عندنا تفوق هذه الاشياء هدايا، والعالم غيوصل لهذه التغذيه اللي كانوا كيديروا جدودنا. فشكرا للاخت الكريمه، شكرا لكل الناس اللي كيقولوا اشياء اللي هي زوينه في حق هذا المنبر الاعلامي وفي حق هذا البرنامج هذا. الام جمال شكرا لها وشكرا للجمال. فالحمد لله كاين واحد الشريحه كبيره اللي ولينا كنتعاملوا معها. السر هو ماشي سر بسيط جدا، هو اننا باش توصل للقلب ديال شي واحد خاصك تعيش معاه وتعيش في العقليه ديالو، بحال الطفل مثلا. الطفل يعني نتعلم الاطفال نتعلم هذه الاشياء هذه الحمد لله كاينه عند بزاف ديال المغاربه، وكاين المغاربه وقلت انا كاين الخير، كاين خير ان شاء الله في المغرب، غير نديروا اليد في اليد كل واحد من التخصص ديالو ان شاء الله باذن الله، ونخدموا بلادنا ان شاء الله. وهذه هاد الاشياء ديال اي مغربي الا وهذا الشيء كنشوفوه، اي واحد بغى مثلا يهضر على المغرب شي حاجه ماشي هذه كنشوفوا واحد الالتحام واحد الانسجام، وهذا الشيء مطلوب ان شاء الله باذن الله، والى الامام ان شاء الله باذن الله، ونمشيو نخدموا بلادنا. كاين بزاف الامور، دائما كاين الصالح والطالح، ولكن الله يعطيكم الخير. الا كانت عندك 100 شمعه وطفات 99 شمعه، بقات شمعه وحده ممكن نشعلوا بها الشموع. وما ننساش انني نوجه التحيه للشموع ديال ميد راديو وجنود الخفاء، شكرا جزيلا وفاء والاخت سميحه، الناس اللي ما كنشوفوهم ما كنسمعوهم، بالحق كاين واحد الدور اللي هو كبير بزاف. تحيه لهم وتحيه لكل الطاقم ديال ميد راديو. نعم، وحتى هما كيحيوك بدورهم استاذ احليمي. طيب خلينا نمشيو ناخذوا، غادي نرجعوا نجاوبوا على سؤال فاتحه، ولكن احمد كذلك معنا على الخط، ما نخليوش كيتسناو حتى حميد من امزميز، لانهم تقريبا راه كانوا معنا من بدايه الحلقه وهما متصلين. مرحبا بك احمد، اهلا وسهلا بك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. كنشكروك وكنشكروا الدكتور سي احليمي. مرحبا بك احمد، اهلا وسهلا. كنتمنوا ليه جنة النعيم ان شاء الله. الله امين، كاملين ان شاء الله، كاملين. هذا هو الطموح ديال اي مسلم السي حليمي ان شاء الله، نكونوا كاملين ان شاء الله. مرحبا. بغيت نهضر على بالخصوص هذا النبت ديال الزعتر اللي هي
نبتة كما قلتي تزين ذهبا. نعم اكيد. يقول المثل حلف الزعتر ان لكل داء الا ودواؤه فيه. الله يعطيك الخير. ولكن كنشوف الاخوان ديالنا احنا من النوع ديال تفراوت. هي مناطق غنيه بهذه النبته هذه. اكيد واحد الغنى كثير بزاف هذه المنطقه. كيجيو عندنا شي شركات كيقوموا بالتقطير ديال النبته. اييه كيشريو عند الناس بحال هكا، ولكن الناس للاسف كيقوموا بواحد القضيه اللي ما كتعجبنيش، كيقوموا بالقلع ديال النبته من الجذر ديالها. تماما. يعني الناس اللي غيجيو من الجيل القادم ان شاء الله غيلقاو مشكل، ما غاديش يلقاو مازال. اسمح لي الله يعطيك الخير، كيجيبوا هذاك الفرارن وكيقطروه عندكم تمانيت. اي رحم والدي كاين بزاف ديال نعم. ولكن هذه القضيه ما كتعجبنيش. بغيت نتفق معك تماما. يحاولوا يقطعوا من الفوق باش ديك النبته العام الجاي ان شاء الله ترجع. نتفق معك. برافو ليك. تبارك الله عليك يا احمد، لان فعلا نقطه مهمه بزاف وتبارك الله عليك، لان حتى الفكره اللي تكلم عليها استاذ حليمي. نعم هي بهذا النبت والنبته ديال النوع اللي فيها نوع رائع كما قلت الاستاذ حليمي. حنا فاش كنكونوا مثلا في المدينه كتشد مثلا شهر ديال الكونجي ما كترتاحش، ولا فاش كتهبط للباديه كدوز غير سيمانه 4 ايام كتحس بالراحه النفسيه. علاش؟ ان النباتات اللي عطيها كما قلتي كتحاول كتعطي واحد الارتياح للواحد. اكيد. هادي راه حنا عشناها، مثلا الاستاذ غير شرحها بالطريقه ديالو، ولكن حنا راه عشنا هذه القضيه هذه كنشوفوها. نعم. والاستاذ حليمي جزاه الله بتاعنا انت فرد حبابي. لا ان شاء الله نجي نتفرس، انا من الناس اللي كيبغي هذه المنطقه هذه، وهذا نداء لكم. نعم نداء لكم. تفراوت باقين عندكم الثقافه، لا تفراوت ولا امزميز، الاخ اللي يتصلوا امزميز باقين عندكم واحد الثقافه حافظوا عليها، الله يعطيكم الخير. الثقافه الغذائيه راه بغينا هذا الشيء هذا، والعالم غيرجع لهذا الشيء. نعم. واخا ناخذوا حميد على الخط هذه المره معنا من امزميز. مرحبا بك حميد. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. كنشكرك اختي على هذا البرنامج. حي الله يخليك لينا وجمعه مباركه لينا وليكم. شكرا جزيلا. بارك الله فيك. بكل منطقه امزميز راه تزخر كما جدي بهذا النبات هذا. والحمد لله بالمناسبه راه هذا النبات هذا راه عايشين في عائلات، راه كاين اللي كيطلع للنواحي كيجيب قبطه كبيره بدرهم. راه هو غني ولكن الثمن ديالو بسيط، ولكن راه الغناء ديالو في الغذاء راه كبير بزاف. نعم. بغيت نشير دكتور، هو انا مدمن على هذه النبته هذه صباحا مساء وكنشربها بزاف وعزيزه عليا، وما حسيت بشي حاجه راه هي اللي كنتلجا اليها، هي الدواء ديالي. اللي بغيت نسول الدكتور واش ياك ما في شي ضرر هذا نجاوبك ان شاء الله. كثره التناول حيت نتاولنا بكثره. نعم نجاوبك ان شاء الله بإذن الله. واخا نجاوب على سؤالك سي حميد، وشكرا لك تواصلتي معنا من امزميز. الا سمحتي استاذ حليمي انا غادي نبدا بالسؤال ديال احمد من اكادير، لانه تكلم على واحد النقطه مهمه بزاف اليوم. نعم اليوم في دول اللي هي وعات بواحد الامور اللي هي ضروريه جدا، يعني كيفكروا كتكون مثلا سياسات اللي هي كتخدم ربما الجيل اللي غادي يجي من دابا 30 عام 40 عام ولا 50 عام. فهي النقطه اللي تكلم عليها احمد، قال دابا النبات ديال الزعتر في النواحي ديال تفراوت كيحيدوه من الجذر، يعني الجيل اللي غادي يجي من بعد يقدر هذيك النبته ما يلقاهاش في ديك المنطقه، صافي ما بقاش انقرضات. وحتى الانتشار دابا استاذ عفاف اللي كان البارح ماشي هو ديال اليوم. كل عام كتلقى واحد لازون كان فيها الزعتر ما بقاش كتنقص. وهذا الشيء هذا واقع حتى مع فليو. نعم. لان هذا الشيء هذا كنعرفوا حنا الناس كيجيبوا الفرارن كيجمعوا داك فليو بثمن بخس واحد الثمن يعني بحال هذاك اللي كيجيبوا لك غا كيخدم معاك، ويتم التقطير ديالو كيتباع بواحد الاثمنه خياليه. يعني باش يفهموا الناس فران بحال فليو. كيخرج فران للباديه، فران كتشوف الدخان راه فين هو طالع باش كيقطروا هاد الفليو. واحد الكميه. الخطير هو انك باش تقطر هاد الفليو خصك واحد الكميه كبيره باش تصوب واحد الكميه صغيره. كيكون مركز جدا. لان معروف ان لا فليو ولا الزعتر كيستعمل في التغذيه، كيستعمل في الكوسميتيك، كيستعمل في بعض الانواع ديال المواد ديال الصيدله جيد، ولكن اننا نوصلوا اننا هذاك مثلا داك الدوار اللي ما عندهمش واحد المدخول، نمشي انا ونبقى ناخذ انا فليو ربطه ديال فليو، يعني راه تشدها بجوج يدين بدرهم و50 فرانك، يعني 30 ريال ولا 2 دراهم. فبالنسبه لي انا هذا الدوار هذا خاص هنا يجب ان نؤطر نفسنا في تعاونيات
وان شاء الله هذا الشيء غادي يكون ان شاء الله باذن الله. هذه وعد مني ان شاء الله باذن الله اننا غادي نديروا ان شاء الله في اكاديميه فن الحياه من نصوبوا ان شاء الله الاطار القانوني. غنبقاو كل منطقه نديروا فيها واحد مهرجان صغير في الوقت ديالو بالموسم ديالو في انتاج هذه الماده هذه. مثلا ملي يكون عندنا مثلا الباكور نمشيو نديروا مهرجان صغير في انتاج باش هكا نعرفوا اعلاميا بهذه المنطقه، نعطيو قيمه لهذه الماده، ويكون هذا التاثير ديال هاد الناس تعاونيات في جمعيات من اجل الحفظ، بحال مثلا الناس اللي داروا ديال التلوين مثلا ديال الزعفران. لما تمشي تشوف الفلاح تلقى مثلا، وهذا الشيء خصنا نقولوه، يعني هذا الشيء دائما قلت انا كاين الصالح والطالح، حنا لا نسيء النيه ولكن كنقولوا الواقع. كتلقى وسيط العام كامل هو ناعس ما كيدير والو، والفلاح مسكين ديال الزعفران العام كامل هو كيخدم. ومين ينتج الفلاح هذاك الزعفران ويبيعو يجي ذاك الوسيط يربح اكثر من ذاك الفلاح. لا يعقل. وهذا الشيء هذا يجب اننا نديروا واحد اطار، والحمد لله راه الشباب ديال اليوم راه سمحوا لي على المصطلح راه عاقوا بهذه الاشياء هذه. ولا مشيتي للتلوين غتلقى تعاونيات اللي عندهم واحد الثمن اللي محطوط في القانون، ثمن قانوني شحال كيتباع. هذه ثمن قانوني، يعني جايه من سلطه عليا ان هذا الثمن ديال الزعفران، وهذا جيد. هذا يدعم هاد الناس هادو من اجل اننا نبعدوا الناس على هاد الممارسات اللي كيجيو هاد الوسطاء هذا. والحمد لله هاد الامور هذه جيده في المغرب. نتمنى انها تكون حتى في هذه المساله ديال الزعتر، المساله ديال الفليو ان شاء الله باذن الله. وهادو الحمد لله مدخرات ديالنا وكنوز ديالنا يجب اننا نحافظوا عليها. نعم. نرجعوا للسؤال ديال فتيحه استاذه احلامي، 49 سنه، هي قالت بلي المشكل ديال حموضه المعده تقريبا ديال المده ديال 3 سنين. خلال شهر رمضان الكريم اضطرت على انها تضاعف يعني العلاج اللي كتاخذ ولا الدواء اللي كتاخذ، قالت باش تقدر تكمل الصيام ديالها بدون مشاكل خلال شهر رمضان الكريم. دابا هي ما بين زوج ديال الاراء استاذ احلامي. نعم. حسينا بانها في دوامه. نعم ان شاء الله ما تبقاش في دوامه ان شاء الله باذن الله. وهنا علاش توجدت ميد راديو، علاش توجدت هذه المنابر الاعلاميه هذه كتعطي واحد القيمه. انا بالنسبه لي اللي نقدر نهضر عليه هو الجانب الغذائي. وان شاء الله السؤال هذا جو سوي سور ان شاء الله بالنسبه لغنياتال وبالنسبه للتريتمون ديال حموضه المعده غيوصل للدكتور الودغيري اللي كنحييه من هذا المنبر ان شاء الله باذن الله. يعني باش نعطيو كل واحد نعطيوه يعني الاشياء. يعني انا بالنسبه لي انايا كنبقى في التخصص ديالي بالنسبه لحموضه المعده ولا هذا انواع الفتق ولا الغنياتال ولا هذه المشاكل هذه. كنوعد الاخت ان شاء الله في الموسم الجاي غادي نديروا ان شاء الله سلسله حلقات على هذه المشاكل هذه. مي الزعتر غادي يفيدها بزاف كاع، يعني الزعتر غادي يفيدها. بالنسبه لابوزولوجي ما كنخافوش من لابوزولوجي، ما كنخافوش من واحد الكميه. يعني يقدر الانسان مثلا البالغ ولا الاخ اللي هضر معنا يكون حتى لواحد 3 الكيسان في النهار، يعني كل معلقه صغيره في الكاس ولا حتى 4 الكيسان، ما كاينش مشكل بالنسبه لابوزولوجي. ما كاينش يعني شي انتوكسيكاسيون اللي ممكن ان يوصل لها الانسان اكونديسيون ان يكون انسان واحد الاستهلاك اللي هو استهلاك يعني معقول. يعني هذا الفقره ديال الكميه خاصه الاخت الكريمه وخاصه الاخ الكريم اللي اتصل. واش كاين موانع؟ واش كاين موانع؟ واش كاين مشكل؟ لابوزولوجي يعني صعيب باش اننا نوصل لواحد الكميه اللي يكون فيها مثلا لا قدر الله يعني سم ولا يولي انتوكسيكاسيون. هذا الشيء هذا يعني نادر. بالحق عاوتاني يكون بدون افراط ولا تفريط. فبالنسبه للاخت الكريمه اللي غنقول لها انا المشكل ديالها الزعتر كجواب مباشر غيفيدها. زائد الزعتر كيعطي واحد الطونوس ولوزوفاج راه غيفيدوا هذه المساله ديال الزعتر. النصيحه اللي غادي نعطيها ما عمرها تاكل وتتكا. علاش؟ لان كيولي هذا المشكل هذايا. تحاول تقسم الوجبات ديالها، تكونش واحد الوجبه اللي هي كبيره بزاف في الاكل ديالها. تحاول انها تكون نشيطه من اجل انها ديجاجي وتحيد هذه الغازات اللي ممكن تسبب، لان هذا الفتق اللي كيوقع كاين اسباب كثيره. وتحاول انها تحرك شي شويه، لان العضله اللي كتغطي البطن ديالنا هي عضله اللي خصها تتحرك. وان شاء الله كنوعد ان شاء الله هذه الاغنياتال نديروا لها حلقه خاصه فيما يخص التغذيه. وكنقول لها شكرا بزاف وواظبي، وان شاء الله الصحه راه اشتغال يومي، اشتغال بالدقيقه بالثانيه من اجل اننا نكسبوا الصحه ديالنا ان شاء الله باذن الله. وكنتمنى ان شاء الله لها لوليداتها ان شاء الله الصحه والسلامه. نعم. بزاف ديال الناس استاذ احلامي لما كيتذكر الزعتر او الزعتره دائما كيتذكر معهم واحد المشكل صحي بالنسبه للناس اللي كيكون عندهم ارتفاع ضغط الدم. كيبقاو واش كاين تاثير او لا؟ خصوصا كنتكلموا على ناس اللي ماشي كيكتفي بالمراقبه فقط، وانما الطبيب كيوصف له الاقراص اللي خاصه بارتفاع ضغط الدم. كيبقى السؤال واش داخل الجسم ديال الانسان اللي هو مصاب بارتفاع ضغط الدم وكياخذ اقراص او ادويه ممكن يوقع تفاعل مع الزعتر؟ هو استاذ عفاف باش نوضحوا هذه النقطه هذه. كاينه بعض الانواع ديال الاعشاب
اللي تطلع لا طونسيون اكثر من الزعتر والزعتر. مع العلم ان الزعتر يعني هذه يمكن غير مشات جو بونس كمعلومه، يعني معلومه يعني هي علميا هو فعلا بالنسبه للزعتر ما غاديش يطلع الطونسيون، بالعكس الا مشينا مثلا احنا ماشي كنقول انا الناس حيدوا الدواء، كنوضح الفكره، احنا ما كنعطيوش يعني قرار للناس، كنشرحوا لهم وكيبقى الانسان يعني حنا كنغلفوا غير المعلومه بالجانب ديال مبسط الشرح باش يفهموا الناس. مثلا ملي كتاخذ انت الدواء ديال الطونسيون، معروفين الاخوان المختصين شنو هو لي برينسيپ اكتيف، سون دي بيتا بلوكون، معروف انه سون دي بيتا بلوكون. كاين اشياء في الطبيعه اللي ماشي الناس اللي عندهم طونسيون، نعاود نقولها كنهضر على الناس العاديين، مثلا الانسان ما عنده طونسيون، ما عنده والو، عنده لا طونسيون عاديه. باش انت تحمي راسك من ان يكون عندك ليبر طونسيون او لا ليبوتونسيون، ردوا البال ان راه كنخافوا حتى من هبوط الضغط الدموي. كاينين ناس دابا شباب وشابات بالخصوص عندهم 10/5 كارثيه، 9/4 كارثيه باش تنوض. فهاد لي بيتا بلوكون كما كاينين مواد في الطبيعه اللي كتعطينا نفس هذا المفعول، اللي كتعطينا هاد لي بيتا بلوكون مش ان الجسم ينقص من الطونسيون. بالعكس الزعتر يعني الا جينا نهضروا عليه علميا، الزعتر لا يرفع الضغط الدموي، بالعكس الزعتر يعطي واحد التوازن ديال الصوديوم بوتاسيوم في الجسم ديالنا، بالحق اكونديسيون راه الا خديتي الماء بزاف يسبب لك مشكل. سكر في حنايا ماشي غادي نقولوا الزعتر غادي، وهذا الشيء علاش انا حاولت اليوم نهضر على الزعتر اللي نديروه في الزيتون، الزعتر اللي نديروه في الصوبه، الزعتر اللي نديروه في الحريره، الزعتر اللي نديروه في الخبز، الزعتر اللي نديروه في الشاي، الزعتر نديروه في الحليب اذا كان حليب جيد، الزعتر اللي نستعملوه كمثلا واحد المشروب، باش نبعدوا على هذه المساله ديال الوصفات. لانني انا بالنسبه لي الناس يتسناو حنا ما غنعطيوش الناس وصفات، لان لما كندخلوا الناس في الوصفات كتولي استهلاك كميه وكيولي الضغط على الكبد وكيولي بزاف الامور. فانا كنهضر على التخصص ديالي يعني كيدخل في النظام الغذائي العادي كنسمو به، كنبته من النباتات اللي متعنا الله سبحانه وتعالى بها. فهي لا ترفع الضغط الدموي بالقدر اللي الناس كيعتقدوا وبالقدر ديال الاشياء اللي تقالت انه رافع للضغط الدموي. الزعتر ليس بماده رافعه للضغط الدموي بتاتا. نعم. سؤال اخر استاذ احليمي، المراه الحامل وايضا الام المرضعه واش ممكن تستافد من الزعتر بدون مشاكل؟ جيد، مشكوره استاذ عفاف، هذا سؤال مهم جدا. المراه الحامل حنا كنخافوا من لي فيتوستروجين، يعني الاستروجينات من اصل نباتي. الزعتر ما فيش واحد نسبه كبيره، كيف حنا ملي كنخافوا من الحلبه، من حبه حلاوه، من النافع، من الزنجلان، من الايلان، هادوما وي. اما بالنسبه للزعتر المراه الحامل ممكن تستهلك بحال الانسان عادي، ما كاينش مشكله، يعني اكونديسيون لا يعطيكم الخير، لان المراه الحامل معروف ان لما يكون الجنين كيكبر كيضغط شويه على الحجاب الحاجز يعني الديافراغم، وكيضغط على المعده وكيضغط على الامعاء، كتولي بعض الغازات، كيولي بعض الامهات غير كيشربوا في هذا الزعتر. علاش؟ باش يحيدك هذه الغازات. راه الزعتر الا ما دارلكش مفعول بواحد لادوز صغيره ما غيديرلكش مفعول بواحد لادوز كبيره. يعني حنايا لما الجسم ديالنا وشكون اللي الزعتر المفعول ديالو لما كيكون الانسان انه فعلا كياكل مزيان، لا قدر الله كانت شي انتفاخات بسيطه فممكن نحلوا هذا المشكل. فالمراه الحامل ولا المراه المرضع ناخذوه بالحق كتبقى بكميه معقوله بحال الانسان العادي، ما نزيدوش اكثر وممكن كاع ما نقصوش، تبقى كميه اللي هي كميه اللي كتستهلك المراه قبل ما تحمل ولا قبل ما ترضع. نعم. انس كتسولك استاذ احليمي واش ممكن تستافد من الزعتر خلال الايام ديال الدوره الشهريه؟ جيد جدا، ما كاينش مشكل. نعم جيد جدا. خلال الدوره الشهريه ان شاء الله غادي نديروا حلقه خاصه على هذا المشكل ديال الدور، لان هذه المرحله تؤرق الانثى بصفه عامه. علاش؟ لان كيكون الام، ونعطيكم مثال، الام كيجي من الحلويات، كيجي من السكر، كيجي من الصوديوم، لان لا ريتونسيون ادريك الجسم كيدير شوف المراه الانثى ملي كتكون في الدوره الشهريه ديالها كتزيد 2 كيلو 3 كيلو، كيتزاد هذا الوزن هذايا، وهذا الوزن كيجي من لا ريتونسيون ادريك. مي كنوعدكم ان شاء الله باذن الله اننا نديروا حلقه خاصه على هذا المشكل. الزعتر مفيد جدا للانثى خلال الدوره الشهريه ديالها، كما ان النباتات كامله، مثلا النعناع مفيد جدا، فليو مفيد، الزعتر مفيد. هذه اشياء اللي اولا كتفتح الشهيه، لان الانثى بعض المرات كيكون عندها نقص الشهيه، كتفتح الشهيه. زائد ان هاد الاغذيه بحال هذه من شانها انها تخلي واحد الاحساس، لان المشكل اللي كيكون الام، كيكون شي شويه النفسيه شي شويه مضطربه خلال هذه المرحله هذه. ودايوغ راه الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم هضر على هذه المساله هذه قبل ما تهضر عليها العلوم،
هضر عليها الطبيب البشري اللي هو الرسول صلى الله عليه وسلم، على ان الانثى كتكون شي شويه نفسيا يعني والتعامل ديال الرسول صلى الله عليه وسلم مع الزوجات ديالو كان يعني خاص خلال الدوره الشهريه. هذا يوحي ان كاين يعني واحد شويه ديال الاضطرابات النفسيه. باش كنعالجوا هذه الاضطرابات النفسيه بالزعتر؟ لان معروف، انا قلتها او من المعلومات اللي عطيت في الاول، قلت انا الزعتر هو نيغوتونيك يعني كيعطي واحد التونس، كيعطي واحد الانتعاشه، كيعطي واحد لو بيانات، كتحس براسك مزيان. ولا الانثى ما احوجها لهذا الاحساس هذايا، الاحساس ديال لو بيانات بوندون هاد المرحله ديال الدوره الشهريه. نعم. لك الشكر الجزيل الاستاذ محمد احلمي، متخصص في التغذيه الصحيه والحميه العلاجيه. شكرا جزيلا مره اخرى، ونتلاقاو ان شاء الله الاسبوع الماجي بدايه من يوم الاثنين. شكرا لك.